L'adresse تاعنا اليوم Glamour Maroc cosmétique و lingerie. اللي تعرفوا بلي دير les promotions و les bons plans. جاي en face tribunal militaire طريق troisième périph. رفدت ال panier تاعي parce que لونسيو لي بلي كاينه برومو شابه بزاف في الماكياج وفي البدعيات في صوالح دوك نوريها لكم. Alors الاولى بديتها بال l'offre هذا تاع الماكياج ديالهم، دايرين 3 articles 500 دينار، سما 50000. وانا كانت بحرت لي في الماسكارا شان ندي، donc قعدت نشوف بين هادو les deux waterproof bien sûr. قعدت نشوف les copies تاعهم، واحد يمد la longueur، واحد يمد la longueur en même temps يكتفهم. Sinon انا خيرت Essence parce que علاه يمد la longueur ويكتفهم، واللي تبغي la longueur وحدها راهم كاينين تما les mascaras بزاف شابين waterproof تاني. من موراها رحت direct les rouges à lèvres، كان خاصني واحد تاع خرجه وواحد تاع عرس. كيما قلت لكم بحرت لي وقعدت غير نخير كونسيب نديهم كاع، donc في la fin خيرت هاد الغوج تاع عرس parce que شباب ما mat même زيت ويقعد في الفم ويشد ويطول تاني. من موراها directement رحت نشوف بين les gloss و les gloss mat bien sûr وبين هذاك ال rouge à lèvres. في la fin ديت هذاك ال rouge à lèvres، ما خليتهاش في خاطري parce que la couleur تاع كل يوم وشابه وما تبانش en même temps تجي شابه في les lèvres. من موراها directement شفت هاد les faux cils، اتيراوني بزاف عجبوني، مادام لقيتهم في la promotion داخلين في البرومو تاني قلت على ما نديش وحده tant que عندي عرض. ديتهم وعجبوني بزاف تاني، نتوما و le choix تاعكم. من موراها directement رحت ل LNR bien sûr، ال mascara تبع LNR. كي ديت واحد عنده ريشه ثابتة même liquide تاع شباب، سيت هذا وسيت واحد اخر تاع feutre. انا نبغي الريشة normale، كل وحده فيكم واش تبغي. كيما قلت لكم ديت هذا تاع الريشة parce que waterproof ويقعد وما طاليش تاني وعجبني بزاف وما يتمحاش. من موراها directement اتيراتني هاد البلاكه تاع l'affiche كيما نقولوا تاع les peignoirs، راهم promotion، كاين الطويل وكاين القصير، راهم يديروا 2000 دينار. ما راناش في البرد mais quand même نسحقوهم، اللي راهي عروسه اللي راهي تجهز نقول لك profitez maximum l'occasion parce que ما غاديش تلقي هاد le prix ailleurs. Sinon شيرات انا ديت في ال bleu nuit parce que شباب ودافي ما حامي ما بارد شباب، وكنت انا شباب كيما يقول لك راسني وعاودي. من موراها directement شفت البدعيات اتيراوني، دوك نوريكم في les photos لبستهم كي تجي شابه parce que كي تشوفوهم معلقين ما يجوش شابين، وكي تشوفوهم هكا ملبوسين يعجبوكم. راهم شيرات promotion 135000، profitez l'occasion maximum ما تراطوهاش. في لبستهم قلت لكم شابه بزاف. Alors donc غادي نوريكم هنايا les photos تاعهم. شوفوا la photo الاولى، بدعية في لبستها شباب بزاف، même les couleurs شابين ويردوا على الوجه تاع عرضه تاع عروسه راهي تجهز، هادي ديريها في جهازك ما تحشمكش. من موراها directement كيما شفتوا رحت بيجامات direct parce que علاه شابين كتانهم شباب. Donc قعدت نحوس على بيجاما شابه وتعجبني même كتانها شباب oui المني. شوفوا البيجامات كاع شابين شيرات وكاع كتانهم شباب، soit غير les motifs اللي يتبدلوا. قعدت ندور في التالية كاع في ميسخو شديت الشيرات، خليكم نتوما تقولوا لي ولا نقول لكم انا. Sinon هاد ال verte شابه بزاف، même pantalon تاعها جاي bleu nuit وفيها هذاك الدبدوب داك ال dessin اللي عجبني بزاف. هاد ال bleu nuit تاني كنت باغية ندي وحده mais في la fin ديت هاد ال verte كيما قلت لكم. من موراها directement قالوا لي ولا كان la promo تاع les écharpes، راهم 55 mille شيرات، profitez ailleurs تلقوهم 100 mille 150 mille، تسمى هاد le prix ما غاديش تلقوه ailleurs. ديت واحد هكا في ال bleu nuit نلبسه مع les jeans مع les bottes marron يجي assorti ويجي شباب. من موراها directement اتيروني هاد les chaussettes هادو اللي راهم يديروا غي 55 mille 12 حبه ب 55، كاين 55 كاين الطوال كاين القصار، طوال راهم يديروا 65 mille. من موراها هاد ال bouclard راه يدير 60 mille، كنت نحوس عليه ولقيته عند Glamour Maraval. Directement رحت لل parfum Zara راهم promotion، ديت ال rose كيما راكم تشوفوا. وانا c'est bon هنايا كملت الجولة تاعي في Glamour Maraval. La prochaine ان شاء الله مع les promotions جدد.